تعرف يا استاذ محمد ان استاذنا توفيق الحكيم كتب من وحي وجوده هنا في فرنسا لما جه، يعني كتب مسرحيه بيتكلم فيها عن جمال المراه الفرنسيه وانوثتها وحاجات حلوه قوي. عايز اعرف الكلام دي كان حقيقي يعني ولا هو كان خيال مؤلف؟ يبدو ان هو خيال مؤلف. ليك انت غميزي كمان يا نهار اسود ومنيل، ايه النيله ده يا استاذ محمد؟ لا دول مطلوبين هنا جدا. مطلوبين ايه ونيله ايه؟ ده انا اول ما شفتيها السرعه. اصل البياض هنا مرطرط. بياض ايه ونيله ايه؟ ما تسكت بقى، ايه اللي هاو هاو هاو؟ شايفني حراميه؟ شايفني حراميه عم تيجي على الصعيد؟ بس يا استاذ بس عايز خد بالك. لا استنى يا مسكت، اقعد يا بنتي، لا انا مستحملك انت بالعقل، اقعد يا بنتي. بقول لك استاذ رمضان اقعد يا ابن الكلاب. بقول لك اسكت بقى، هو في ايه؟ انا مش فاهم حاجه. ما كان بنتك عشان خلصت. بس يا بنت انتي بقى. المسرح فيا خط للشمسي. ما تسكتي بقى. بقول لك اسكتي لا تيجي في وشي. المسرح فيا خط. هم واخديني فين؟ انا مش فاهم حاجه. Vous savez, ça, professeur Chinou, c'est pas un monsieur qui fait mal le chien. Il aime bien les animaux. Je suis désolé. Le chien est traumatisé, il est malade, il est à l'hôpital. Votre ami, on va le garder ici. Oui, mais monsieur, c'est pas vraiment pour une raison qu'il a pas fait exprès. Vous savez, il a pas fait exprès. C'est vraiment un monsieur qui aime bien les animaux. Fais-le, Ossez Mahan. Fais-le. Excusez-moi. Et donc, ce que je fais, استاذ رمضان الموقف صعب، استنى بس دقيقة واحدة. هقول لك حتي تكلب. أنت عارف إن الكلاب هنا لها حقوق، والكلب دلوقتي في المستشفى مش عارفين جراله إيه. ده إحنا عندنا في البلد أنا بعلق الواد في الفصل في المدرسة من رجليه وبضربه هو وأبوه، تقول لي مستشفى؟ وبعدين أنا شايفك بترغي بالفرنساوي، أنا خايف تكون بتتكلم في موضوع تاني، ما سمعتش اسمي ولا مرة، إيه اليوم الطين ده هو يعني. الكلب لسه خارج من المستشفى وكان تعبان. تعبان إيه يا أخويا؟ عنده إيه إن شاء الله؟ أديك أنت قلت إيه؟ تعبان. يبقى كلب كان بيموت وعايزين يلزقوها لنا بقى الفرنساويين. ايوه عايزين تلبسوها. ما كانش تعبان جسمانيا، ده كان مكتئب، عنده اكتئاب. اكتئاب؟ ده مين اللي عنده اكتئاب؟ هيجي له اكتئاب من ايه يا خالص؟ يعني انا راجل مفكر واستاذ فينا عشان كلب. اسمع يا استاذ محمد، الكلام ده زاد عن حده وانا ابتديت اتعصب. قول له الموضوع ده ما ينفعش وانا هعديها لهم، لا هشتكي ولا هروح سفاره ولا حاجه. Expliquez moi ce que vous racontez à votre ami. Moi je ne comprends rien. Vous voyez, parce que là il sait pas trop parler français. Il est en train de parler gentiment avec moi, mais il est énervé parce qu'à cause de ça, il est énervé. À cause de ça, parce qu'il aime bien les chiens. Il a beaucoup de chiens chez lui. Il a pas de soucis. Enfin, le chien il est traumatisé. Il est toujours à l'hôpital. Donc on va le garder ici. Emmène-le en cellule. Bonjour. Je suis Monsieur Patrick Leroy, l'avocat de Madame Sophie, la partenaire du chien. Enchanté, monsieur. Veuillez asseoir. Merci. Mindi, Monsieur Mohamed. Da Mohamed Kal. Mohamed, ya khoui. Mohamed Sitt, da Kal. La yta Kal, bu yta Sitt, bu yta Yul Kulis. Eh, da Madou Kibri, ولا إيه؟ Il ولد إيه الزابط؟ إيه الزابط. Oui, monsieur. Je vous écoute. Tous les passagers de métro ont attesté que Monsieur Ramadan a insulté le chien. Le chien a eu des problèmes psychologiques. فيا يا استاذ محمد، في ايه؟ ده شكله شربان قوي جاي مكشر، ايه اللي بيحصل؟ بيقول لك الناس اللي كانوا في المترو ايوه شالوا كلهم ضدك ان انت شخطت في الكلب. الله يخرب بيت المترو والناس اللي في المترو، ايه هي فرنسا كلها جت ضدي وقفت مع الكلب؟ ايه الجنان اللي احنا فيه ده؟ كلمني شكله بيغلط يا محمد، اسمع اللي بقول لك عليه، شكله بيغلط، خد بالك اوعى كده ولا كده عشان اللغه خلي بالك بيش من فخيت بيي لي فري ايه عايز ايه مني من فخيت بيي لي 12 يورو دو كومبنساسيون يا عم الكلام ده ايه بتدوس عليها في بلدنا عادي كده عادي بيتيش كده ما تقولش كده ما تقولش كده ما تقولش كده Qu'est-ce que vous pensez pour régler cette affaire amicalement? Il devrait payer les frais d'hospitalisation plus 12 000 euros de compensation et visiter le chien à l'hôpital chaque semaine. Mais je t'ai mis. Là, il y a la clause de 12 000 euros عشان الكلب في المستشفى. 12000 يورو 12000
كلب ايه؟ كلب ايه ده هو اللي ادفع فيه 150 الف جنيه؟ انتوا تمنيتوا بايه ال 12 مليون دو كومبونساسيون؟ وي بونجور مسيو. وي سي مسيو دا سوسيتي بروتكتريس ديز انيمو. اسيبوا مسيو. ومين زعيم العصابه ده؟ ده رئيس جمعيه الرفق بالحيوان. شرفنا يا اخويا تورفكم بالحيوان. اهلا وسهلا. مالي هادي بس انا مستغرب الحقيقه. اهدى بس عشان اهلا وسهلا. كل دول جايين عشان الكلب. هم لو جابوا كانوا عملوا ايه؟ اهدي. استغفر الله العظيم يا رب. Bonjour monsieur, c'est le médecin du chien. ده ممثل ليه؟ شبه الواد اللي هو مهند اللي في الافلام التركي. امال مين دي جاي ليه؟ ده الدكتور جاي يدينا التقارير بتاعت الكلب. اهلا وسهلا، الله يخرب بيتك. هو ايه الكلب ده هو؟ انا نفسي اشوف البلد دي لما بني ادم بين ايدي ايه اللي بيجرى بقى؟ طالما الكلب بتعملوا فيه ايه؟ بس ما تقولش كده عشان ما عندوش معانا. طب يا اختي عايز ايه مني؟ تشوحش ما تقولش كده عشان ما هم فاهمين حاجه. سيبنا تفك يا استاذ محمد. ما هو بيحصل دي عبث. Monsieur Ramadan, calmez-vous. Je voudrais savoir du docteur quel est l'état exact du chien. Le chien a été démoralisé, madame. Pourquoi? Parce que ce monsieur l'a grondé. الكلب نفسيته تعبانة و ما يتحل ولا يقول في دهنا. ده ايه احنا كنا بنحرق الكلاب ده يوم في الفرن؟ ما تقولش كده. ما تقولش كده. ما تقولش كده. انا بقول لك انت، انا بقول لك انت. هم فاهمين حاجة. ما تقولش كده. خد بالك ما تفعليش حاجة يا اخويا. بس بس بس. اسمع اللي بقول لك عليه. هتعمل ايه يا هتعمل ايه؟ دي الكلب. بص اسمه كلب. اهدى بس يا استاذ رمضان اهدى بس. اديني هاني اديني هاني. تصدق الواد ابن عمي الله يرحمه زمانه عظيم بيمين كان بيمسكوا كده في ساقهم الكبه كانت بتقلب بالسبعه كنا بنرميهم في الترعي. تعالوا خدوا عظيم بيمين من يصدق المساله اللي بتحصل دهيه. اني اتاخد في كلب بالراحه يا اخويا. انت مش شادد نشال وياك فاهمني مش فاهمني؟ انت معاك راجل مثقف. الحلو بقى عندنا في فرنسا رجالي ان الواحد يقدر يمشي بحريه. تمشي في الشارع كده ولا يهم يعني. لا قدر الله يعني لو البوليس مسكك في حاجه لا يضربك بالقلم ولا يشتمك ولا يجيب سيره اهلك. طب ده انا مره في مرات كنت ماشي في الشارع كده يعني وحصلت مشكله ورحت على القسم. اول ما دخلت للمعمور بقول له يا سياده المعمور قال لي لا لا يا سال انت تخش تحلق دقنك وتاكل لك لقمه وبعدين الكلب. رحت داخل حلقت دق وانا بدور بعد الحلاقه كده ما لقيتش الافتر شيف. نادي العسكري خد يا علي فين الافتر شيف اللي هنا؟ ايه الشفتر شيف دي؟ الله انت مالك يا صبح؟ ده كحه يا اخي. انت ليه في الحاجات دي ولا ايه؟ افتكرته كلوني. صلى على النبي رجاله عليه الصلاه والسلام. دخلت للمأمور قال لي بسم الله ما شاء الله منور يا سالم وشك كده حلو واكل لقمه زي الفل. قلت له الحمد لله تشكر سياده المعمور. قال لي اسمع يا سالم. قلت له قول. قال لي انت غلطان يا سالم وهتتحبس شهر. قلت له انا غلطان. ايوه رميت ورقه في الشارع هتحبس وماله.